يا ضو عتمة يا رفيق الروح، ما بتنتهي الحكاية بكلمة ومزحة بتطيب الجروح. بمش مشكلة بنرسم الضحكة من جديد، مع جو كريم الصداقة أمانة وعيد. أصدقائي وأحبائي المتابعين، أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من مش مشكلة. واليوم عنوان حلقتنا الصداقة. الصديق الحقيقي يا أصدقائي مش هيدا الشخص اللي بيكون معك وقت الضحك والفرح. الصديق الحقيقي هو اللي بيعرف يقرأ الصمت تبعك ووجعك قبل ما أنت تحكي. بحياتنا اليومية رح نتلاقى بكتير ناس، وفي منهم بيبقوا معنا وفي منهم بفلوا. وإذا خيب ظنك بحدا كنت معتبره سند أو حسيت ببعد القلوب، قول مش مشكلة، هيدا غربال الحياة، وببعد عنا الأشخاص اللي ما بيشبهونا وبقرب منا الأشخاص المخلصين والأوفياء ويلي بيستاهلوا يكونوا جزء من حياتنا. يا ضو عتمة يا رفيق الروح، ما بتنتهي الحكاية بكلمة ومزحة بتطيب الجروح. بمش مشكلة بنرسم الضحكة من جديد، مع جو كريم الصداقة أمانة وعيد.